السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا بأفضل حال. في هذا الدرس بنتعلم العديد من الفيتشرز عن الجروبس في برنامج الريفت المعماري. أولا بنتعلم عن أساسيات الجروبس في ريفت، مثل كيف ننشئ الجروب وكيف نحذف ونضيف للجروب وكيف نسوي أنجروب وكيف نستخدم الجروبس بالشكل الصحيح وليه أصلا نستخدمها بحيث نوظفها لصالحنا وتسرع لنا الورك فلو، يعني كل أساسيات الجروب تقريبا. ثانيا بنعرف طريقة تكرار الجروب، يعني كيف نسوي له دوبليكيت. وثالثا كيف نسوي convert أو تحويل الجروبس للينك. ورابعا كيف نسوي استثناء من الجروب لأي element أو عنصر بدون ما نحذف من أصل الجروب، مجرد أننا نستثني إما include أو exclude من الجروب. خامسا وأخيرا بشارك معاكم طريقة جدولة الجروبس، يعني نقدر نسوي schedules ونحسب كميات أو الكوانتيتيز للجروبس. ممكن يكون وقت الفيديو طويل، لكن أوعدك بتستفيد من هذا الفيديو. والفيديو مقسم الأجزاء، لو في أي بارت تعرف عنه ممكن تسوي له سكيب. خلونا الآن ننتقل للريفت ونشوف الخطوات العملية. بداية خلونا نتكلم عن أساسيات الجروب. لو جينا على جنب ورسمنا وول، إما نضغط WA على الكيبورد أو نروح من قائمة Architecture ونختار الوول ونرسم هنا وول مثلا من ليفل 1 الليفل 2، وبعدها نحط عليه بعض الويندوز. نحدد على الويندوز عشان نسويها في جروب، نحدد عليها كذا. الآن تحدد معانا الوول. عشان نشيل الوول إما نضغط على الشفت ونختار الوول أو نضغط عليه، أو نروح من الفلتر ونشيل الوول من هنا ونضغط على أوكي. الآن لو نبي ننشئ الجروب في كذا طريقة، ممكن نضغط على GB على الكيبورد اختصار الجروب، أو أن نروح من نفس قائمة Modify ونضغط من هنا على Create Group. وآخر طريقة من الأركيتكتشر نروح من عند قائمة موديل، من موديل جروب ونضغط على Create Group. كل الثلاث طرق بتسوي نفس النتيجة. بعدين بيطلب مننا أن نعطي اسم لهذا الجروب. من المهم أن الأسماء تكون بالنسبة لنا واضحة والأسماء مرتبة، بحيث أنك لو تبغى ترجع لأي جروب يكون الاسم يعني واصف للجروب اللي أنت مسويه، يكون أسهل لك وأرتب في العمل. بعدها نضغط على أوكي. في كذا مكان نلقى الجروب اللي احنا انشأناه. ممكن من البروجكت براوزر من تحت جروبس، بيكون تحت المودلز عندنا الجروب اللي سويناه. من هنا نضغط على الرايت كليك، في عندنا كذا اختيار لو نبغى نسوي رينيم او نسوي اديت للجروب. ممكن البروجكت براوزر لو ما كان عندك اضغط على الماوس رايت كليك وبيكون عندك هنا براوز، حط عليها صح، او انه من قائمة فيو في عندك اليوزر انترفيس حط عليه صح من هنا. وأيضا ممكن تلاقي الجروبز اللي أنت سويتها بأنك تروح من قائمة Architecture ومن الموديل جروب عندنا هنا Place موديل جروب. لو عندنا كذا جروب كل الجروب بتطلع لنا من هنا. الآن لو تحب تسوي edit لهذا الجروب ممكن تجي وتضغط دبل كليك، أو أنت محدد على الجروب عندك هنا اختيارات الجروب، إما edit أو ungroup أو link. لو ضغطت على edit جروب بيدخلك على edit جروب مود. من هنا تقدر تسوي add و remove. لو حبينا مثلا نضيف أي شيء للجروب ممكن نضغط عليه ونروح لأي مكان للموديل وصار كذا شفاف، يعني إنه انضم لهذا الجروب. لو نبغى نسوي ريموف نجي للريموف، بيورينا صار العكس، صارت كل الأشياء اللي في الجروب هي السوداء والباقي هو اللي شوي شفاف. لو نبغى نسوي له ريموف نضغط عليه ونضغط على علامة الصح. لو نبي نطلع وما نبغى نسوي أي إديت نضغط على كانسل، فبكذا بيسوي لي كانسل. لو حبينا نسوي ungroup زي ما شفنا نحدد عليه ونضغط ungroup. خلونا نروح لل3D علشان نشوف فايدة الجروب. نروح لل3D، هذا الوول نحدد عليه مع الويندوز ونسوي له copy. بعدها نسوي paste align to level ونحطه في 2 و 3 و 4 ونضغط على OK. صار متكرر عندي بكذا دور. لو جينا وسوينا edit لأي واحدة من هذه الجروب، مثلا ضغطنا دبل كليك وغيرنا السايز لهذا الويندوز المقاس أصغر، بس نحط على الصح بيتغير بكل الأدوار. أو حتى لو ضغطنا دبل كليك بحيث أن ندخل على الجروب وقررنا أنه نحذف هذا الويندو وضغطنا على الصح بتنحذف من كل الأدوار. فهذه فايدة الجروب. لو عندك شيء متكرر بكذا دور أو عندك غرفة متكررة كثير، فبهذا الشيء بيسهل لك العمل بأنك تسوي جروب، ويصير الإديت لما تسوي تغيير مكان بيتغير لك بكل مكان بنفس الوقت.
فممكن نستفيد من الجروب لو عندنا أدوار متكررة بنفس التصميم مثل العماير السكنية أو الفنادق أو المستشفيات. ممكن نروح ونحط جروب داخل جروب أو 2 جروبز مع بعض. يعني لو مثلا رحنا ليفل 1 نحذف هذه، الجروب ما رح ينحذف، بيكون دائما عندنا هنا، فممكن نرجع له. ورسمنا وول، ممكن نحدد على الوول ونخليه جروب، نضغط عليها ونخليها جروبز جي بي على الكيبورد، نسميها مثلا وولز. بعدها نحط بعض الويندوز على هذا الجروب، نسوي لها سيلكت، بعدها نضغط جي بي ونسميها برضو مثلا، بس لازم يكون اسم مختلف عن اللي عندنا السابق لأنه لسه ما حذفنا الجروبز، فنضغط على أوكي. بعدها لو رحنا 3D بس نسوي edit، نحدد على الوولز، نشيل التوب اوفست، نضغط على finish. الآن لو رحنا لل 3D وحبينا نكرر هذا الدور بكل الأدوار، نحدد عليه ونروح للكوبي وبيست align to level ونحدد باقي الأدوار ونضغط على أوكي. الآن لو سوينا تغيير إما بالوول أو بالويندوز بتتغير كلها بنفس الوقت. يعني لو جينا وحددنا على الويندوز، إما نضغط edit group من هنا أو دبل كليك ونغير مثلا نوع الويندو النوع ثاني، نضغط على الصح بتتغير بباقي الأدوار. وممكن لو أجرينا أي تغيير برضو في الوولز بتتغير بباقي الأدوار. يعني لو جينا لهذا الجروب وضغطنا دبل كليك بحيث أنه ندخل على هذا الوول ورسمنا مثلا شيء على هذا البروفايل، نضغط على علامة الصح، نضغط صح، بيتم هذا التغيير على كل الأدوار. فهذا شيء بيساعدنا ويوفر علينا الكثير من الوقت والجهد. ولو أنت بتشتغل في الجروبز بكثرة، من المهم أنك تستفيد من خاصية البليس جروب. لو رحنا مثلا الليفل 1 وعندنا مثلا مكاتب متكررة أو دورات مياه أو في حالة المحلات التجارية أو كلينكس، ممكن نحدد على هذا المكتب علشان نكرره كذا مرة. بعدها نسوي له كوبي برا البلان. لو حبينا نسوي جروب نحدد عليه كامل ونضغط جي بي على الكيبورد أو نسوي جروب نسميه أي اسم واضح لنا. بعدها لو حبينا نكرر هذا الجروب ممكن نروح إما من قائمة Architecture وبعدها نقول موديل جروب Place a Model Group ونختار من هنا اسم الجروب اللي احنا حابين نكرره ونحطه بكذا مكان. أو ممكن نروح من نفس البروجكت براوزر وهو عندنا هنا نسحبه مباشرة على السكرين. ولو عدلنا على أي واحد من هذه الجروبز، مثلا جينا وحذفنا هذا الوول وحطينا على علامة الصح، بينحذف من كل مكان. فبكذا نستفيد من الجروبز في أشياء متكررة عندنا سواء دورات مياه أو محلات وغيرها. ومن مميزات الجروبز في ريفت أن نقدر نسوي لها دوبليكيت ويكون عندنا كذا نوع من نفس الجروب. يعني احنا عارفين في السيستم فاميليز سواء في الوولز والفلورز أو اللودبل فاميلي زي الفرنتشر أن نقدر نحدد عليها ونسوي لها دوبليكيت. مثلا لو جينا وحددنا على هذه الكنبة وضغطنا edit type ورحنا وسوينا duplicate، نبغى نسوي مقاس ثاني أو نوع ثاني، حطينا لها أي اسم، مثلا نغير اللينث المتر أو متر ونص ونضغط على أوكي، فبكذا صارت لي مقاس ثاني. لو جينا وحددنا على أي واحدة ثانية من السوفز ونجي نغيرها، فكذا نغير الأنواع بكذا طريقة. احنا عندنا هذا الأوفيس سميناه أوفيس تايب A ومتكرر عندي بكذا مكان. لو حبينا نسوي له دوبليكيت، إما نحدد على الجروب ونروح edit type ونضغط على دوبليكيت. هنا ما راح تطلع لنا أي بارامتر لأن الجروبز ما لها بارامترز، ما هي نفس الفاميليز سواء اللودبل أو السيستم فاميليز. بس نجي نضغط على دوبليكيت ونسميه باسم ثاني ونضغط على أوكي، فبان لنا هنا في البروجكت براوزر ونضغط على أوكي. وفي طريقة ثانية أن نسوي للجروب دوبليكيت، نحدد عليه وبعدها نروح من هنا ونضغط على الرايت كليك ونسوي دوبليكيت. يعني كل الطريقتين صح. الحين لو أجرينا أي تغيير ما راح بهذا الجروب ما راح تتأثر الجروبز الثانية. يعني لو جينا مثلا وحذفنا هذا الكرسي وضغطنا على فينش، بكل الجروبز الثانية ما راح تتأثر. نرجع نفس الكرسي نضغط على الصح. لكن لو رحنا وحددنا على هذا الجروب وخليناه بي، فبيصير متوافق معاه. نرجع نحذف هذا الكرسي ونضغط على الصح، حددنا عليه صار كل الاثنين نفس الشيء.
وممكن نروح نحدد على هذا مثلا الأوفيس، ونفس الشيء نغيره للبي. فبكذا نغير في الجروبز بسرعة وبسهولة بدون ما أننا نسوي أن جروب وجروب مرة ثانية. وحتى لو أضفنا شيء لنفس الجروب بيصير بنفس السهولة. يعني لو جينا مثلا وضغطنا دبل كليك عشان ندخل على هذا الجروب، بعدها رحنا من الاركتكتشر وحطينا كومبوننت وبليس كومبوننت، واخترنا مثلا واحدة من هذه الدواليب وحطيناه مثلا هنا، وضغطنا على علامة الصح، بيتكرر عندي باقي الجروبس اللي حطيناها. ممكن نرفعه فوق، ونضغط على علامة الصح. فالحين لو رحنا لأي أوفيس وغيرناه البي بيكون نفس التغيير ينطبق عليه. ومن أقوى مميزات الجروبز في ريفت إنك تقدر تسوي له exclude أو include لأي عنصر بدون ما تحذف من أصل الجروب. خلوني أوريكم إيش أقصد. لو جينا وقربنا على هذا الجروب وحددناه بيتحدد معنا كامل، لكن لو جينا وضغطنا على التاب بنقدر نحدد على الأجزاء اللي بيتكون منها هذا الجروب. فلو جينا مثلا وضغطنا على هذا الكرسي ونبغى نحذفه من الجروب، ما نحذف من أصل الجروب بس نسوي له exclude، فنجي ونضغط على هذا الآيكون. هو في الحقيقة موجود، وحتى لو جينا وقربنا من الجروب بيكون فيه. بأي وقت نقدر نرجع للجروب ونضغط على التاب نحدد عليه، ونرجع ونضغط على هذا الآيكون فبيصير included. ولو أنت بتهتم بالجداول الكميات، لو سويت كذا العنصر اللي تسوي له exclude ما راح يكون ينحسب، يعني فما راح تصير عندك الجداول فيها أي أخطاء. حتى لو استخدمت هذا الميزة بيكون صح موجود عندك في الموديل، بيبان لك بشكل شفاف بهذه الطريقة، لكن أصلا ما راح ينحسب لك في جداول الكميات. ومن أقوى مميزات الجروبز في ريفت إنك تقدر تحولها اللينكس. يعني لو جينا مثلا الآن في هذا البروجكت ما عندي ولا جروب، جينا حددنا على كل شيء موجود هنا، وحبينا بس نحدد الفرنتشر مثلا والبلمبينج فيكستشر، وحبينا نخليهم في جروبز لوحدهم، نضغط على create جروب ونسميها مثلا فرنتشر، نضغط على اوكي. الحين لو حبينا نحول هذا الجروب اللينك، نختار من هنا لينك، بيقول لي replace with a new project file أو replace with existing project file. هذا لو كان عندك ملف ثاني بيسوي له على السيرفر مثلا بيسوي له replace، بس لو هو ملف جديد بيحفظ لك إياه. نقول له replace with a new project file ونسميه، نحطه بالمكان اللي فيه البروجكت. طبعا من المهم إنك بعدين ما تغير مكان هذا فايل، لأنه بيكون لينكد الريفت. لو فتحته، لو غيرت مكانه ورجعت فتحت البروجكت بيطلب منك تسوي له ريلينك، فدائما خليهم في نفس الفولدر. وبالنسبة للنيم كاتب same as a group name، نقول له اوكي او سيف. بعدها من البروجكت براوزر بيبان عندنا هنا في الريفت لينك، بيكون تحت الريفت لينك، ما راح يكون في الجروب، وظهرت لنا هذه البلس ايكون فطلع لي هنا الفرنتشر. ولو جينا حددنا عليها بيكون يحددها بطريقة مختلفة غير الجروبز. الآن ما نقدر نفتح اللينك فايل بنفس الوقت اللي مفتوح فيه البروجكت، فممكن نسكر هذا البروجكت ونفتح الفرنتشر لينك فايل. الحين فتحنا الفايل الثاني. لو جينا وأجرينا أي تغيير هنا، مثلا جينا وحذفنا هذه الكنبات اللي كانت في النص وضغطنا على سيف، ممكن نسوي تغيير ثاني، مثلا نروح للتوب فيو ونغير تغيير ثاني ونسوي سيف از باسم ثاني. يعني لو حذفنا مثلا هذا الكرسي او حذفنا اصلا هذا المكتب كامل، بحيث اننا نسوي نخليه ستورج بدل اوفيس، بعدها نسوي فايل سيف از وبروجكت ونخليه مثلا فرنتشر 2 ونضغط على سيف. بعدها بنسكر هذا اللينكد فايل ونفتح البروجكت اللي احنا اشتغلنا عليه في البداية. فبكذا انحذفت الكنبات اللي كانت هنا في النص. وهذا طبعا مثال بسيط، بس ممكن تسوي اي تغييرات وبتطبق على طول في البروجكت. هذه الفيتشر جدا مهمة لما بتشتغل مع جروب، سواء انتم كلكم معماريين او مثلا مهندس داخلي مع معماري او الستركتشرال انجينير مع ملف، فكل هذه الملفات تكون لينكد مع بعض والكل بيشتغل بنفس الوقت. الآن لو حبينا نسوي نجيب الفيرجن الثاني من اللينكد اللي احنا ألغينا فيه هذا الملف، في طريقتين. اما اننا نروح من البروجكت براوزر ونروح للريفت لينكس ونحدد على هذا اللينك اللي هو احنا سويناه،
ونضغط على الماوس رايت كليك ونختار ريلود فروم ونختار الملف الثاني. وممكن في طريقة ثانية أن نروح من قائمة مانج وبعدها مانج لينكس ونحدد على هذا اللينك ونروح ريلود فروم ونختار الملف الثاني وبعدها نضغط على اوبن. بعدها لو ضغطنا على اوكي بيتغير هنا معانا مباشرة، بتنحذف هذا الفرنتشر. طبعا وهذه بكل سهولة كيف ان نسوي لينك وريلينك. وممكن طبعا ان نلغي هذا اللينك. لو جينا وحددنا على اللينك فايل من الموديفاي ممكن نسوي بلند لينك بحيث ان نرجعه الجروب. بيسألنا بيعطينا كذا اوبشن، نضغط على اوكي يس اوكي، فرجعت الآن لي كجروب عادي كامل زي ما احنا سوينا. ولو نبغى نسوي ان جروب طبعا احنا عرفنا كيف الطريقة. آخر نقطة بنتكلم عليها لها علاقة بالجروبز في ريفت اللي هي السكيدجولز. ممكن نسوي جداول كميات للجروبز في ريفت. في طريقتين إن ننشئ الجداول بريفت، إما إنه من البروجكت براوزر نروح لسكيدجولز وكوانتيتيز ونضغط في الماوس رايت كليك ونختار الاختيار الأول نيو سكيدجول وكوانتيتيز، أو إنه في طريقة ثانية إن نروح من قائمة فيو من السكيدجولز نختار سكيدجول وكوانتيتيز. من هنا بنضغط على الماوس حرف الام لأنها تحت الماس في عندنا الموديل جروب. ولو نبغى نسوي ريفت لينك نضغط حرف الار، بتكون تحت حرف الار هنا الريفت لينكس، فممكن نسوي سكيدجولز برضو لللينكس. نرجع للجروب نضغط على حرف الام، نختار موديل جروبز ونضغط على اوكي. من هنا من الفيلد نحدد الاشياء اللي نبغاها، اما ان نختار واحدة ونضغط على هذا السهم، او نختارها كلها بالكنترول ونضيفها لهذه الخانة. بعدها نضغط على اوكي لو نبغى نبدأ. بس قبل لا نختار اوكي ونبدأ ممكن نروح للسورتينج والجروبينج ونختار مثلا انه احنا نسوي لها سورت بالتايب ونختار الهيدر والفوتر، وبعدها ممكن then by الريفرنس level. وبعدها من الفورماتينج نروح للكاونت ونخليها calculate total، ونروح للتايب لأنها ممكن تكون معيودة فنخليه hidden field ونضغط على OK. فبكذا حسب لي عدد الأوفيسز اللي هي ال A بكل الأدوار وال B بكل الأدوار وال C بكل الأدوار وال D، وبكذا صار عندنا nice representation للفرنتشر جروبز. جدا مفيدة في البروجكتس الكبيرة مثل الفنادق والمستشفيات أو أي بروجكت فيه repetitive جروبز كثير. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لو مهتم بتعلم مواضيع عن التصميم وبرامج التصميم لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وأكيد أقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك. وأخيرا لو عندك أي سؤال استفسار أو اقتراح لا تتردد إنك تترك لي إياه في التعليقات. شكرا على المشاهدة واستودعتكم الله.